I am sorry to say this, but your children are making much noise. I am sorry to say this. أعتذر أن أقول لك هذا. But your children are making noise. ولكن أطفالك يقومون بالضجيج. إذن هذه الجملة على ماذا تعبر عندما تبدأ بعبارة I am sorry to say this؟ تعبر على complaining، الاحتجاج، أي أن هذا الشخص يحتج عن هذا الضجيج الذي يقوم به الأطفال. To make noise، دائما noise، كلمة noise ضجيج يصاحبها فعل to make noise. إذن هذه الجملة تعبر كما قلت على complaining، from the verb to complain، عندما يحتج الشخص على شيء ما يقلقه. إذن ديروا لنا واحد جيم وحاولوا تبارطاجيو باش المنفعة تكون عامة، وشكرا.